السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله هو فيديو أول أيام ديسمبر 2017. اليوم صباح البرد، يعني صافي بدا البرد ديال بصح كيف ما كتشوفوا هنايا كان الثلج. وسبحان الله هاد اليوم هذا داز عامر بالمفاجآت. أول حاجة هي في الليل، دابا أنا كنسجل الصوت ديال هاد الفيديو نهار السبت في الصباح وغنحاول أنني ننشرو اليوم في الصباح، يعني في نفس اليوم اللي غنسجل فيه الصوت غننشرو إن شاء الله إلا تيسرات الأمور. والسبب هو أنني البارح في الليل ملي كنت كنجمع الدار قبضت سلك الميكروفون اللي كنسجل به الصوت وخبيته باش ما يضيعش، باش ملي نحتاجو نلقاه. وشنو وقع؟ ملي بغيتو نسيت فين خبيتو، بقيت كنقلب عليه حتى حمقت ما لقيتوش. ف قُلت صافي ما غنبقاش نعذّب راسي حتى للصباح إن شاء الله ويبان. وداك الشي اللي عملت مشيت نعستو في الصباح، نُضت وقلّبت عليه شوية هكدا في الصالة لقيتو خبيتو في واحد المجر لداخل ونسيت تمامًا، عييت ما نعصّر في عقلي فين خبيتو. كنعقل غير أنا هزيتو وخبيتو ولكن فين الله أعلم. المهم دابا أنا لقيتو وأنا كنصور لكم هاد كنسجّل الصوت ديال هاد الفيديو هذا وغنحاول أنني ننشرو اليوم إن شاء الله. هنايا وجدت القهيوة ديالي بهاد الماكينة د العصارة. هاد العصارة هادي اسمها العصارة الفرنسية، أو كاينين شي ناس كيقولوا لها العصارة الإيطالية ديال القهوة. طريقة تحضير القهوة ديالها بسيطة، كنطحنوها ولكن ما كنيّلوش القهوة بزاف، وكنوضعوها في هاد الماكينة، كنطيبوا الماء وكنخليوه بضع دقائق، ماشي بضع دقائق غير ثواني حتى ما يبقاش مغليان بزاف باش ما تطرطقش هاد البراد هذا ما يطرطقش. وكنخويو الماء وكنخلطو بواحد الملعقة ديال الخشب وكنخليو هاداك القهوة تطلق. ومن بعد كت كنركبوا الجزء العلوي ديال هاد العصارة اللي كتدفع الحبوب ديال القهوة لتحت وكيبقى غير القهوة المعصرة الفوق. يعني طريقة كاينة في اليوتيوب بزاف كتشرح كيفاش تستعمل هاد الآلة هادي أو هاد العصارة هادي ديال الزاج. وهنايا وجدت القهوة بالحليب ديالي والتوست، وغنفطر إن شاء الله بشوية ديال ديال الزيتون وزيت الزيتون. هنايا غادي نهبط نشوف واش وصلوني شي كتوبة ديال الطبخ. كيف ما قلت لكم أنا عملت واحد الطلبية على بزاف ديال الكتب ديال الطبخ وتعطلوا ما وصلوش. كنظن السبب هو أن هذا هو وقت ديال الأعياد الميلاد راس العام. بزاف ديال الناس كيصيفطوا الهدايا في البريد لذلك تعطلوا وما وصلوش. ولكن اللي وصلني هذا الكتاب هذا اللي هو Joy of Cooking. أنا عندي هذا الكتاب هذا ولكن طبعة قديمة. هذا طبعة جديدة، ماشي جديدة ولكن ماشي هي أجد وحدة، ولكن جديدة من هذيك اللي عندي. وهذا الكتاب هذا رائع فيه بزاف ديال غني بالمعلومات. وسبحان الله كنقلب أنا في الورق ديال الكتاب حتى كنلقى طريقة تحضير القهوة بجميع الماكينات والطرق اللي ممكن تفكروا فيها كاينين في هاد الكتاب هذا. كاين العصارة ديال البوطة، كاينة شي ماكينة أنا شي آلات أو عصارات عمري ما شُفتهم. المهم هاد الكتاب هذا إلا توفر لكم رائع جدًا شريوه. هو بحال كتشوفوا هنايا طريقة تقليدية وقديمة لكتابة الوصفات، يعني ما فيهش الصور الملونة إلى آخره. وهاد الكتاب هذا جاءت أختي مع للصالامونجي. واحد السيدة قالت لي يا ضيعتي لنا بهادوك الكراسة ما جاوش زوينين. أنا عجبوني يعني تغيير غيّر ممكن نغيّروا في الديكور ديال شي مكان بواحد الطريقة سهلة وبسيطة، علاش لا. وإلا طلع لنا في الراس نبدلوه عاوتاني، يعني ماشي مشكل، ماشي شي حاجة اللي صعبة أننا نبدلوها. المهم هنايا غنوجد العشا. كنت أولًا نوجد العشاء 4 ديال الأشخاص. عندنا واحد 2 وليدات صغار من العائلة ديال الزوج ديالي غادي يباتوا معانا اليوم. فجبت شوية د الكفتة اللي غتكفي 4 ديال الأشخاص. غادي نعملو همبرغر، غنعملوه بواحد الطريقة كيجي لذيذ بزاف، تعلمتها من واحد الصديقة ديالي شُفتها كتوجدو. واخا الطريقة جاتني شوية غريبة ولكن النتيجة كتجي رائعة. حسن صدقوني أول مرة نقول لكم كيجي حسن من ديال الزنقة هاد الطريقة هادي. هنايا تقريبًا عندي 400 غرام ديال اللحم ديال الكفتة. ممكن تستعملوا الخالي الدسم أو اللي فيه شوية ديال الدسم اللي بغيتو. ضفت له شوية ديال الملحة، شوية الفلفل الأسود، شوية ديال الإبز ديال الخرقوم، وشوية ديال السكينجبير. وغنحك له ربع حبة ديال البصل. في الحقيقة ماشي أنا اللي كنت كنضيف هادشي، هداك الوليد مسكين كان جاني قنطان وقلت له واش تعاوني نوجدو العشاء وبغى فرح فهو اللي كيخلط دابا. فما تخافوش غسل يدو مزيان.
هنايا غنقسّمو هاد الهامبرغرز 4 ديال القطع متساوية، وغنقومو بالتشكيل ديالهم على شكل كرات، كنضغطو عليهم مزيان بحال هاد الشكل هذا، ومن بعد غنوضعوهم في واحد الدائرة ديال الحقيقة ماشي ضرورية هاد الخطوة هادي، ولكن اللي بغا تجيه هاديك الدائرة ديال الكفتة مقادة ممكن ومن بعد ما يشكل على هاد الطريقة هادي يوضعها في المجمد حتى تقصاح هادي طيبة. أنا ما غاديش نوضعها في المجمد لأن يعني ماشي شي حاجة، ماشي الشكل ماشي مهم بزاف. هنايا غنوجدو البطاطا اللي غنطيبوها في الفران. هنايا جبت البطاطس المجمدة، تبلتها بشوية الملحة، شوية ديال الفلفل الأسود، شوية د الغبرة ديال الثوم، شوية ديال السبولات، شوية ديال التحميرة، وضفت طبعًا زيت الزيتون، ممكن نضيفو ملعقة إلى 3 ملاعق كبيرة، ونحركو مزيان ودخلته من الفران تقريبًا واحد نصف ساعة على درجة حرارة 400 مع المراقبة طبعًا باش ما يتحرقوش، ولا أيضًا ما ينشفوش، يعني كنراقبوهم حتى كيبانوا لنا تحمروا شوية، وأيضًا نقراو طريقة الطبخ أو الطبخ في الفرن في العلبة ديال البطاطس إلا كنا شريناهم من يعني من المارشي، من السوبر مارشي. هنايا هداك الوليد كيعاونني وضاعف هادوك الطويصات الصغار شوية د المايونيز، شوية د الكاتشوب، شوية ديال صوص ساموراي. اللي هي تقريبًا كاتشوب ولكن فيه واحد الصلصة حارة، وهنايا قطّعت 2 حبات ديال البصل هكذا بالطول، وواحد الحبة كبيرة ديال الطماطم. بالنسبة للحبة ديال الطماطم غنحيد لها ديك الزريعة اللي كتكون فيها لداخل، وباش كتنقص من الما ديالها وما كيتبللش الخبز ديال الهامبرغر بزاف. أيضًا جبت شوية ديال الجبن ديال الإدام والجودة، واحد الخليط ديال السلطة لأن ما توفرليش الخس هكذا كبير. هنايا غنوضع شوية ديال زيت الزيتون في المقلاة، والخطوة اللي كتجعل من هاد الهامبرغر هذا مختلف، طريقة التحضير مختلفة، هو أننا غنوضعو القطع ديال الكفتة، ومن بعد غادي نضيف واحد ربع كأس ديال الما عادي، وغنخلي هاد الكفتة هادي طيب في هاد الما وهاد الزيت حتى كطيب مزيان وهداك الما كيتبخر. وطبعًا ملي توصل الكمية ديال الما إلى النصف غنقلب هداك الهامبرغر للجهة التانية ونخليه يطيب، وهداك الزيت اللي كيطلق وهداك الهامبرغر وأيضًا الزيت اللي وضعناه غيتحمّر فيه هاد اللحم هذا. فهنايا كتشوفوا من بعد ما وصلت نصف الكمية ديال الما إلى النصف غنقلب هاد الهامبرغر وغنخليه يطيب من الجهة التانية. كنعتذر على الكاميرا اللي كتحرك بزاف لأن هداك الوليد بغا يصور اللي كيدوخ في الكار يوقّف الفيديو هنايا. هنايا خلّطت شوية ديال صوص ساموراي مع شوية ديال المايونيز باش ندهن به الخبز ديال الهامبرغر. وهنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما نشف هداك الهامبرغر وتحمّر شوية غنحيدو، غنزيد شوية ديال زيت الزيتون وشوية ديال عفوًا غنزيد شوية ديال زيت الزيتون وغنخلي هاديك القطع ديال اللحم اللي طاب فيها، يعني هاديك القطع الحمراء اللي كتلصق اللي بقات في المقلة من طيّبنا اللحم، وغنضيف عليها هاد البصلة هادي وغنسوطيها. هاد الطريقة هادي كتجيب البصلة لذيذة بزاف، وطبعًا هاد البصلة ملي غتحمر غنوضعها فوق اللحم في الهامبرغر. وهنايا من بعد ما كنت كنوجد الهامبرغر ل4 ديال الناس، مصادفة مصادفة والّا ما عرفتش، المهم جاو واحد 2 صحاب ديال الزوج ديالي للعشا، جاو غير باش يشوفوه وحشمت لأن الدار عامرة بالريحة ديال الماكلة، فقلت لهم يبقاو يتعشاو معانا. وهداك الكفتة اللي كانت ل4 ديال الناس ولات ل5 ديال الناس. وهنايا من بعد ما حمّرت الخبز ديال الهامبرغر شوية سخّنته في الفران، غندهن تقريبًا واحد ملعقة صغيرة ديال الصلصة ديال الصوص ساموراي والمايونيز، غندهن بها الخبز من 2 ديال الجوايح، ممكن تستعملوا المايونيز مع شوية الكاتشوب أو المايونيز مع شوية ديال الهريسة. غنوضع هاديك الخلطة ديال السلطة اللي فيها شوية د الخس، شوية ديال الخس الجزر، وأيضًا فيها شوية ديال الفلفلة حمرا، هاديك القطع ديال الكفتة غنقسمها على 2 باش تقد.
لأن طبعًا دابا زادوا 2 ديال الناس على العدد اللي كنت يعني حضّرت له العشا، فقسمت هاديك الكفتة على 2 وحطيتها بحال هاد الطريقة هادي، وغنوضع هداك البصل المحمّر فوق اللحم. ممكن تضيفوا الجبن فوق هاد البصل هذا، ولكن أنا غنوضع الجبن جانبًا يعني في طبق مع الحبة ديال الطماطم، اللي بغا يزيدها يزيدها. وكنعتذر أيضًا على الكاميرا اللي كتحرك والزوم اللي كيمشي ويجي. معليش، معليش ماشي مشكل. هذاك الوليد كان فرحان مسكين بهاد الكاميرا كيصور وهذا خلّيته على خاطرو. وهذا هو الهامبرجر، وطبعًا البطاطا اللي طابت، وكيف ما قُلت لكم حطيت الجبن وقطعة ديال الطماطم جانبًا، وأيضًا صلصة المايونيز، الكيتشوب والصوص ساموراي. وهذا هو العشا ديالنا. الحقيقة أنا ما اتعشيتش معاهم، عملت لهم طبعًا شوية ديال الأتاي واللي متوفر من الكيك، واخا ماشي ديال الدار ولكن معليش. وواخا أنا ما كليتش معاهم يعني ملي كيجيو الضياف بحال هكدا كتفضّلهم على راسك فماشي مشكل. كليت أنا حاجة أخرى، عملت واحد الساندويتش ديال الطون وكليته. وهذا هو العشاء ديالنا، وهذا هو النهار الغريب الحافل بالأحداث، والحمد لله اللي خرج بسلام. وكنتمنى إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم واستفدتوا منه في شي حاجة، ونقول لكم بالصحة والراحة، شهية طيبة. عيدكم مبارك بالنسبة للناس اللي كيحتفلوا بعيد المولود، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.